شربوا الحاج. مازال ما خممناش، رانا ما نفكروا من بعد ولي. 2 سوايع وانتم قاعدين، كاس ما شربتوش. يرحم بابا، واش هكذا يهضر مع المشتريه؟ انت ماشي متقف على بالك، المشتري لازم تهضر معاه بلباقه وتلاقى، ولا واش قال مقيوش؟ كاينه. déjà القهوة ديالك سامحني يا راهي مش خايلي pourrie واش. يا سبحان الله، نبتت فيها القرنينه، ما راكش تشوف؟ déjà انا وحدي قتلت 10 قرنوات والدبان حدث ولا حرج. قهوجي، عطينا قهوة من عندنا. هادو طماعين، قعدوا 10 سنين كاس ما يشربوش القهوة. دقيوش calme-toi. ميرسي، ما نفهم على الراسه ديالكم الشموتين من بعد. هيا ولا ما تشربوش تفضلوا. وش تفضلوا هادي؟ تحوش فينا ولا كيفاه؟ راك تحوشنا؟ لا قولها لي، قولها لي 30 بليك تحوش فينا. مقيوش، قول له ما شكون يتكلم، قول له. اسمع وليدو، راك تهضر مع شي دقيوش وشي مقيوش، حنا اللي كنا حاكمين القهوة هذه. اه، انتم هما مقيوس ودقيوس، متشرفين. شرفيني إيه. هاي كي عرفت مع ماش تتكلم دركا هضر تحضر، عرف اش تهضر معنا. سمعت عليكم بزاف، انتم هما اللي كنتوا تدغلوا في القهوة وما تخلصوش les impôts. هيا خرجوا عليا، هيا برا. واش قال لك؟ بالك خرجوا عليا برا. اه خلاص، fini fini، راك حكمت على روحك بالاعدام المؤبد يا جدك. مقيوش، قول له واش عشرة فيه. اسمع، واش راك تسنى باش تهرب؟ déjà بالك بلاك طولت، صاحبي شاموتي وغدار وضربه مزعج. خرجوا برا، خرجوا. ايش اللي يهدر؟ مقيوش. دقيوش. بالك تشدي عليه برك بعيدك. حوجونا من le café يا خويا يا خويا. دقيوش اللي فوتي يا خويا يا خويا. يا دقيوش، علاش راك تدقيش؟ ياك تحاوزنا بشرف دقيوش، وسيدي كتر خير وزاد عطانا زوج كراسة. شوي شوي، زوج كراسة علاش عطانا دار وقيله؟ اش ما عرفتش شحال من خطره نقول لك، كي تشوفني واحد حاكمه ونضرب فيه بالكف هو يحلل وانا داخل عليه بالركالي والاخر ما تدخلش روحك. ما دخلتش روحي يا خويا دقيوش، انا كنت جابد الطرف ومن بعد شيت كي ضربك بزوج سقلات وزاد coups de pied اللعين وزاد رفدك بحشه، تما كان لازم ندخل روحي. شوي شوي، هذاك يضربني هذاك تكتيك يا البغل، هذاك يتسمى نطولوا الحبل باش كي يطيح معايا tête à tête نحشو من تحت. انت تعرف خويا دقيوش، المهم انا نخليك يا منعش حبيبي. هيا اقعد شوف، هيا اقعد. يا دقيوش روح لداري، دوك قاعد لاصق فيك انا طول حياتي ولا واش؟ اجلس هيا، شوف تبوجي من رجلك نحشهم هيا. يا دقيوش صح فهمني، حنا رانا بديارنا، علاش رانا نصوطيو من بلاصة بلاصة كي الشواده؟ هكذا يا خويا، انا نحب الهيمان في الطبيعة، أوه ما نحبش نقعد في الدار، نحب اللباقه التلاقه، ما نحب كي ما يكونوش المشاكل نحس حاجة ناقصه بحينك هكذا. يا سيدي انا قعدنا معاك، وين نروحوا درك؟ شويلو. يا دقيوش 3 تاع الصباح، ارحمني يرحم والديك، قتلني البرد قتلني الشر، عظامي راح يتفتوا يا محينك، هيا روحوا لديارنا. كلمة جوج ديارنا ديارنا، ليش معك هذا تحسب يا صاحبي عندك الفيلات والبيسينات وخليتهم؟ واش خصنا هنا؟ رانا ملاح سيدي، الحال شباب، الشوشطه، l'humidité كانا. ايه l'humidité، انت تعرف. الحاج، الماكلة راهي سخونة، كلوا بصحتكم. يوش، شكون شاموتيين هادو تعرفهم؟ jamais، شكون نتوما؟ حنا جمعية خيرية نعاونوا الفقراء والمتشردين كيما انتم الحاج. هيا اسكت على جدي الحلوفيه، شكون قال لك حنا متشردين؟ رانا بديارنا. tais-toi اسكت. يا دقيوش. tais-toi. يا دقيوش حنا. اسكت اسكت على ما تسخنش اسكت. وليدي، انتم ولا غير باينين الناس ملاح تحبوا الخير، زيدوا كملوا خيركم ودونا بيت ولا في كاش اوتيل 5 étoiles ولا 10 étoiles، حنا ما نشرطوش. حنا خاطينا les hôtels، مسؤولين على الكوفيرطات والماكله، هذا ما كان الحاج. ولا ما لقيتوش وين تباتوا، ما كاش كيما دار العجزة، ثم تصيبوا كلش. ايه صحيح، ولا غير مقيوش دار العجزة يا جدك، كيفاش هذه ما خممت لهاش انايا؟ انت كنت تعرفها. نعرفها دقيوش، بصح حنا ماشي تاع دار العجزة، حنا رانا في ديارنا سيدي. يرحم باباك، انا بديارنا. اسمع، دار العجزة مليحة، en plus واحد ما يعرف التاريخ الاسود تاعنا وكلش باطل تاع الله. مقيوش، كاش نهار ديتك بلاصة ماشي مليحة؟ jamais. بلا تبعني تبعني يا جدك. يوش ولا غير مليحة يا جدك، عجبتني انا. هيا بركة متأفأف على جديا، اسكت عليا. يا دقيوش راك تعذب فينا في باطل، انا نقول لك ما يقبلوناش. علاش ما يقبلوش؟ واش خصنا حنا؟ علاش مثقفين حنايا؟ ايه. راه قلت هاد دقيوش ما خصنا والو، رانا في عز شبابنا، رانا بديارنا. دقيوش البلاصة هذه يجوها الناس اللي راهم في الضيق، الناس اللي رماو ولادهم. الشموتين يجيبوا والديهم هنايا اللي ربوهم، ما يربحوا لا هنا لا هي محينك. عايش تشوف خويا دقيوش، إيه بصح حنا ما رماوناش ولادنا، حنا اللي سمحنا فيهم. شكون قال لك ما رماوناش ولادنا؟ تبعني يا معينك، راني مخطط لكل شيء. بسم الله، انا الاوان. مرحبا بكم الحاج، هنا ما يخصكم والو، دار داركم، ما تحشموش مني، نتوما باينين ناس ملاح وتحشموا، متوفرين لكم كلش هنايا. نتوما واش راكو sûr ما تعاودوش في كلمتكم. المهم تحبوا تبدلوا رايكم الباب مفتوح. ولادنا سمحوا فينا يا خويا يا خويا، الكبده تحرقت يا خويا يا خويا، بدلنا لهم les couches معمرين خليني ساكت يا خويا يا خويا، صلة الرحم تفزدقت يا خويا يا خويا. لا حول ولا قوة إلا بالله. هيا خلاص تقدروا تفضلوا انتم، روح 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 يا وليدي، انا مسامحك، انت عاقل، انت ما تتكيف ما ديرش الشمه، مرتك هذيك شاكينه هذيك اللفعه هي اللي دورت لك راسك. على بالي على بالي، حتى راني مسامحك يا وليدي، على بالي ال défaut ماشي فيك، ال défaut راه في خوك توهامي هذاك شرب الشراب، هذاك حب يحاوجني قال لي الضيق، معليش. خلاص خلاص الحاج، خلاص الحاج، خلاص قلت لكم انايا دار داركم ما يخصكم والو، نتوما تحبوا تزوروهم مرحبا بكم، الباب مفتوح في اي وقت. لا لا ما يزورونا با والو، ما يجيوش ما يجيوش، روحوا عيشوا حياتكم، خلونا احنا، روحوا روح، لا يشهل عليك يا وليدي، روح روح روح، راك تشوف ولادنا سمحوا فينا يا خويا يا خويا، الكرش جابت الحنوش يا خويا يا خويا، حولين كاملا راحوا في كيل الزيت يا خويا يا خويا، معوقين الوالدين يا خويا يا خويا يا خويا يا خويا. يا دقيوش، على بالك انت في الدراسة في البلايط، شفت قبيلة كي كنت تبكي وطلق في الخنونه، قريب امنتك يا بحينك. كنشوف هنا ما قريب امنت روحي يا جدك، باش نقول لك حاجة مقيوش، الله لا يبني ربي مؤمن ويجيبه ولادو لهاد البلاصة، انت ساهله والله ما ساهله يا بحينك. دقيوس واش ما تخلصوناش؟ على واش نخلصوك يا سيدي؟ كيفاه تفاهمنا، حنا نمثلوا ولادكم وانتم تعطونا مليون مليون. يرحم باباك، خلاص قلتو زوج كلمات صايي، واش مثلنا حنايا؟ واش شهدنا الزور؟ واش كلينا مال اليتيم؟ و jamais قلنا خلصونا، دائما لوجه الله، انتم حابين تخلصوا. والله غير موينه، وقفتوا زوج دقائق برك، حبيتوا تدوا مليون مليون، هيا دي صاحبك وروحوا، هيا عفطوا منا هيا. سما درتوا علينا. نقول لك حاجة، والله غير نروح للمدير ونقول له انتم كذابين ونبهدلكم معاه. ايوا راكم تحوشوا على البلا، ما لا قول لي راكم تحوشوا على البلا. ايه انا نحوسوا على البلا. جيت تقولها لك تحوش على البلا. انا نحوسوا على البلا. دقيوس واش كاين؟ غير الخير. راك تشوف راك تشوف يا خويا، راك تشوف الشموتي هذا وليدي رماني هنا وجيت يحوش على الورث يحوش على الدراهم، منين نجيب لك انا ما عنديش يا وليدي منين؟ انت والله ما تحشم، انت والله ما تحشم، رميت باباك لهنا لدار العجزة وجاي يتبعو، دوك يرفد يديه للسما ويدعي عليك دعوه الشر، والله ما تربح. هيا سامحونا سامحونا، يروح الله يسهل. هيا صح يا ودي اصبر نفهموه. شكتوه شكتوه، ما تخلوش يندق، مانيش حاب ندعي عليه دعوه الشر، مانيش حاب. انت واقيلا معوق الوالدين نتايا، باباك عنده بيلا في ودنو مازال تبع فيه، هيا عفط هيا. ما تحشموش ولا واش؟ حطيتوهم هنايا ما درنا والو. هيا صح تحبوا نعيطوا les agents؟ قلت لك روح هيا. شامطين هذو يا صاحبي. ايه بن عمي، خطره جاية نجيبوا جوج واحد اخرين، باش نخدموا معاهم. هيا صحيح دقيوش ودراسة في التمثيل يا بحينك، في التمثيل وتفهم، بيب عليك. الله يسلمك مقيوش، انا نحب نمثل نقدر، واش ما نحبش نديها، خلي مشي غير يخدموا. يرحم باباك مقيوش، اضرب طلع شكون جا، ابا جهل وجماعته. بسم الله الرحمن الرحيم، واش جاو يديروا هادو هنا دقيوش؟ واش جاو يديروا؟ توحشونا جاو يزحموا جدنا. اسمع لي دقيوش، انا كي جاو هادو صمت لي هنا والله. هو ما تصمت ما والو، ما تخافش، انا déjà راهي عجبتني هاد البلاصة، هذا وين راحت حلايم حينك، هذا وين راح يبداو المغامرات يا خويا يا خويا.